كنت وعدتكم انني مرة مرة غنتقاسم معكم شي امور. اليوم غادي نتكلموا على les écrans ولا واقيات الشمس. تعطلت، عرفت راسي تعطلت والله ما كنت مساليه، ولكن غنعطيكم مجموعة. اللي بقى عندي دابا هنا جوج، وحده ما عرفتش فين ودرتها، والشيء الاخر غنحط لكم الصور وغادي نتكلم لكم عليهم. ونبداو باول واحده. شوفوا بعدا قبل ما نبدا، ماشي اشهار، ملي يكون اشهار نقولها لكم، هذا ماشي اشهار، كلشي هادشي شاريه بفلوسي، كلشي جربته، وغادي نقول لكم اشنو الزين واشنو الخايب وانتم ركزوا. قبل ما نبدا، la peau ديالي mixte à grasse، sensible، trop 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 sensible، واي حاجة كضرها كتاكسد وكتاثر بالشمس وبكل شيء بعكاكه. اول وحده غادي نتكلم لكم عليها هي هذه Actinica، راها معروفة Actinica، زوينة الصراحه. الثمن ديالها مرة مرة كيطلع، ما عمركم ما غتلقاوها اقل من 2000 من العفو، لا لو وصلنا ل 2000 درهم ما حنا في خير. ما عمركم ما غتلقاوها بقل من 200 درهم، من 230، 250، 300 وانت طالع. اللي زوين فيها الحجم ديالها كبير بزاف، زوينه. تيخرجوها لبعض الحالات المرضية الاستثنائية والخاصه، خصوصا الناس اللي كتضرر البشرة ديالهم بسبب السرطان، الله يشافي الجميع، او بسبب شي حروق ولا امراض ولا شي حاجه. زوينة بزاف. ولكن مؤخرا لاحظت واحد القضية انا وواحد صاحبتي عندها نفس la peau، هي انها ولات بحال كتلصق واحد شوية ولات كتزيت. دابا غير الفلتر، كون ماشي الفلتر غيبان لكم وجهي تزيت، خصوصا ملي كتكون الشمس كثيره. فاذا كان عندكم la peau ماشي sensible هي زوينه، ولكن وكتدي كتكبر معاكم. ولكن الى نوريكم la texture بلاتي، زوينة هاد اللعبة شحال وانا عاشقه ندير لكم، نوريكم القوام ديالها، فهمتوني؟ كتقولوا بحال هكا، هي اللي زوين فيها دغيا كتدخل. انا كثرت واقيلا. المهم دغيا كتدخل شي في الوجه. لا لا والله هي كتعجبني انا، غير ولات كتلصق. ما فيهاش، ماشي teintée، دغيا كتدخل. الريحة ديالها شوية مجهده، ولكن ولات كتلصق. دابا ملي كندير لكم بحال هكا كنحس بها كتكوله، كتلصق. هذا هو ال défaut اللي ولا فيها، ولات كتعطي لمعة بشكل كبير. يعني الا ما كان وجهكم ماشي حساس بزاف وما كيتزيدش بزاف، هذه ممتازه. وديال واخا غالية في الاول، ولكن انا كضرب معكم، قلت لكم كتكبر معكم. صوره في الجنب، هذه زوينه، هذه بالضبط ماشي اي Eucerin، هذه بالضبط زوينه، دغيا تدخل الوجه الصراحه، كتنقي. الا كان وجهك تيتاكسد ما كديرش شي حاجة اللي واعرة بزاف، غير هي زوينة ما بيهاش، مزيانه. ولكن كدير فوق 200 درهم. ولكن ال défaut ديالها اشنا هو؟ قد هكا، يعني بكاع دوك les avantages اللي فيها، الا كنتي زعما الا تبعتيها خاصك كل شهر تاخذ وحده. بعض المرات كتجي شي ظروف ما هياش. هذا هو بالنسبة لي انا، هذا هو ال défaut الوحيد اللي عندها، انها صغيره. ال défaut ثاني انها كانت داخله في مقاطعه، يعني الا ما اضطريتيش لها بلا ما تاخذها. قليله بزاف ولكن زوينه، دغيا كتدخل، كتحمي من الشمس، كتخلي واحد البريق زويون في البشرة وماشي teintée، وكتخلي احساس جميل، ومع المدة كتحس بحال كتنقي لك الوجه. انا دايرة لكم كلشي هنا في التليفون حيت ما عنديش، صبروا معايا واحد شويه. هادي كالين، جربتها، ما صالحاش للبشره المختلطة اللي كتاكسد، لا، صالحه للبشره العادية شوية دهنية او للبشره العاديه. بحال كتبقى ناشفة شوية في الوجه، وبحال كتخلي شوية ديال اللون مقبص. المهم انا كسمره خلات لي شوية ديال اللون باين، ما زويناش الصراحه، ما زويناش، واخا الثمن ديالها راه رخيص. نشوفوا شنو الاخرى اللي غادي نجيب لكم. Anthelios، بلاتي، هذه Anthelios معروفة ان فيها بزاف ديال الانواع. بالنسبة للنوع ديالي انا، هذه اللي دايرة بحال هكا هي اللي زوينة وهي اللي وافقتني في واحد الوقت، مؤخرا ما بقاتش كتوافقني. كاين بزاف ديال الانواع، نتوما تشوفوا النوع ديالكم. ال type ديالي انا هذه، في واحد الوقت واخا الثمن ديالها زايد بالمقارنة مع الاخرين، وهي غير حليب، ماشي حتى fluide بحال هذه اللي وريتكم، هي غير حليب، دغيا كتدخل، دغيا كتمتصها البشره، كتعطيك واحد la brillance زوينة واخا ماشي teintée، بحال كتنقي شويه. هادشي واحد الوقت، مع المدة انا بالنسبة ليا ولات كتزيت ليا الوجه ديالي حتى هي، ولات كتعطيني داك بحال وجهي كيولي كيبان ميدم وما كتحمينيش من الشمس بزاف. ف زعما من الحوايج اللي من افضل قبل من احسن من هذه اللي دازت واللي قبل منها، ولكن Eucerin احسن منها و Actinica احسن منها. نشوف لكم دابا اللي تابعه. هذه معروفة من احسن les écrans اللي تيخرجوها الاطباء ديال الجلد ودايرين ليها الاشهارات، والثمن ديالها طالع. بعد اللي كانت عندي، واش هذه ولا وحده قريبه ليها اللي فيها الكولاجين وداك العجب، كنت خدتها بثمن طالع، يعني وقيله اغلى وحده خدت فوق تقريبا بشي 400 درهم كنت خدتها ولا شنو. ما كملتش فيها السيمانه. انا النوع ديالي ما صلحتش ليا، الناس كيشكروها بزاف، قلت هكا. الناس كيشكروها بزاف. انا بالنسبة ليا في الحالة ديالي، نسيت ما قلتش لكم بلي عندي la rosacée، عندي واحد النسبة ديال الورديه. في الحالة ديالي ما صلحتش ليا كاع، مع ان ال dermatologue هي اللي خرجتها ليا، ما صلحتش ليا ابدا. خالتي البشرة ديالها عاديه، حمقاتها. النوع ديالي انا ما صلحش لي، يعني الا كانت القضية على قد الحال ولا غادي يضيعوا لك فلوسك فهذه ما كتستاهلش هاد الضجة كاملة في نظري. انا كنقول لكم دائما هادو ارائي الشخصية وتجربتي الشخصيه، ماشي كنقول لكم اشهار ولا شي حاجه، وانتم اللي بان لكم ديروه. هادي كاين اللي كيقول ليها Sensilis وكاين اللي كيقول ليها Sensilis. En tout cas Sensilis زوينه، كدير شي 200 درهم في البارا. دائما كنقول لكم اثمنه البارا. زوينه، كتجي في الوجه واخا هي invisible، كتجي بحال teintée، كتخلي لك واحد اللمعة زوينة وكتخلي لك الوجه ديالك نقي وزويون وتتنقي مع المده. طبعا دائما مع une routine، ما تقولش ليا écran بوحدها غتحيد لك les taches ولا شي حاجه. تتحمي من الشمس حتى الحدود شهر 6. Une fois كتبدا كتشعل الشمس، انا شخصيا الناس اللي كتاكسد لهم البشرة واللي كيتجروا الشمس فما غاديش تصلح لكم. من غيرها من شهر 9 مثلا حتى لشهر 6، ولا تكون شي بلاصة باردة ولا وجهك ما كيتاكسدش، ممتازة وزوينه وكثيره. كتدي شحال فيها من ml؟ ما فيها ما يقلب لكم. المهم راها زوينة وكتدي، ماشي بحال دوك الجوج الاخرين الصغار. DeWalt هادي ما غالياش، كنت خصها يمكن بشي 150، المهم قل من 200 درهم. زوينة حتى هي بحال داك الشكل ديال اللي قبل منها، زوينه، تترطب الوجه، تتعطيك شوية ديال التنقية مع المده، كتعطيك شوية ديال l'éclat، ولكن ما كتبغيش الوجه اللي ميدم بزاف. هذه وحده ما كتبغيش الوجه اللي جاف وما كتبغيش الشمس بزاف، يعني درجه الحماية ديالها ماشي كافيه بالنسبة للنوع ديالي انا، ما كافياش بزاف، خاصها مجهود كبير. ففي الحال بارد ماشي مشكل، يبدا يسخن الحال شوية، بدا كتشعل الشمس، ما قادياش بزاف. غير هي زوينة وعلى قد الجيب، يعني الناس اللي البشرة ديالهم مثلا عادية الى دهنية ولا دهنية خفيفه، ما عندهمش الورديه، ما كتاكسدش ليهم البشرة، وعلى قد الحال، يعني بغاو شي حاجه، بغاو يحميو نفسهم ولكن ماشي بفلوس غاليين، هذه مزيانه. وحتى هي فيها بزاف تبارك الله، كتدي كتصبر هادشي كثير. هادي جربتها مده طويلة دابا، هي وواحد la crème كانت معاها في واحد la promotion، كانوا بشي 5000 ريال وشي 250 درهم ولا شي حاجه، دابا ما عرفتش الثمن ديالها. حتى هي كانت نفس الخدمه، زوينة في الويد، دغيا كتدخل في الوجه، كتحميه، كتعطي واحد la brillance زوينة الصراحه، كتنقي مع المده، دائما ضمن واحد la routine. ولكن ملي كتشعل الشمس مزيان، النوع ديالي ما غاديش تقضي معاه. قولوا لي قلتي حتى حاجة في هادشي اللي قلت ما غادي تقضي معاكم. البشرة اللي كتاكسد دغيا، ولا بلاتي تنكمل لكم عاد نقول لكم هذا الشيء هذا. Daylong في واحد الوقت كانت هي بشي 200 200 وشي حاجه، كبيرة حتى هي كتكبر معاكم. واحد الوقت كانت ممتازه، ولكن ملي تزادت الدهنية ديال البشرة ديالي، ما عرفتش كيقولوا ديك المساميه ديال البشرة ديالي، ومني ولات كتاكسد اكثر من الاول، ومني ولات sensible يعني حساسة اكثر من الاول، Daylong ما بقاتش كتجيب معايا نتيجه. ولكن هي زوينه، خصوصا الا كانت البشرة ما ميدماش بزاف، يعني البشرة الدهنية من الاحسن تفاداها، فيها واقيلا شي نوع اخر. زوينه، كتخلي لك وجهك رطاب، كتنقيه كثيره، ولكن فيها واحد défaut ردوا معاها البال مزيان، هو انها الفولارات كتوسخهم من هنايا. الفولارات للبنيات الا رديتو كيوليو كحلين مع المده، يعني فيها شي مادة كتكحل حتى الملابس، وهذاك الشيء علاش ما كتساعدكش في ان وجهك يحبس من التاكسد. ولكن على العموم جميلة. هذه من les écrans الاخرين اللي شريت Bella Aurora. بالنسبة لي واقيلا الافضل في هادشي كامل اللي داز، الافضل بالنسبة ليا 205 دراهم، 203، 210، كتكون دائما في هذا القياس هذا. تيعطوك معها واحد la trousse غزاله في l'orange، ما عرفتش واش كيكون دائما ولا لا. زوينة بحال الشكل ديال Eucerin، دغيا كتدخل، كتخلي لك وجهك فيه واحد كيبري واحد شويه، رطبه، ما كتبقاش مقبصه. صلاحت ليا، زوينه، كتحبس الشمس، ماشي ديك الشمس ديال 40 درجه والفوق، ولكن قل من 40 كتحبسها. غزاله، ريحتها شوية مجهده الصراحة باش ما نكذبش، ما كتلصقش، ولكن حتى هي صغيره، يعني حتى هي خاصك الا تبعتيها كل شهر تاخذ وحده. هادشي كنقول لكم كل شهر الا ما كنتوش كتخرجوا في الشمس بزاف، غير الاوقات العادية كديرها مثلا جوج مرات ولا ثلاثة في النهار، خاصكم كل شهر وحده. بحال الشكل ديال Eucerin، صغيرة بزاف ولكن زوينه، القوام ديالها رائع، وحتى هي مع المدة كتبدا كتنقي لك البشرة ديالك. غير كي قلت لكم ال défaut ديالها ان كل شهر خاصك تاخذ وحده. واخر وحده غادي نصور معاكم هي اللي كانت مفاجاة بالنسبة لي الصراحه، هذه اللي في يدي. هادي اشنو؟ ما عنديش معلومات عليها هادي الصراحه، خدناها خدتها اختي ما كتبغيش l'écran بزاف، لقيتها في مرجان واحد الثمن اللي ما كنديرش لهم اشهار، ما محتاجينيش، لقيتها ما بشي 50 درهم ولا 60 ولا المهم قل من 100 درهم بزاف. سميتها So Fresh، ها هي. So Fresh. ما غيبان لكم ديك اللعيبة ديال ها اش غيبان لكم، السمية مقلوبه، ما عرفتش كيفاش غنقلبها الصراحه. دابا ملي شفناها، ملي قريناها قبل ما ناخذوها، عندك 50 plus SPF، زعما حمايه، نسبه حماية من الشمس 50%، hydratant et matifiant، كترطب وكتصفي. كاتبين فيها très haute protection، حماية مرتفعة بزاف. كاتبين فيها protection système UVA و UVB. كاتبين فيها résistant à l'eau، بحال ضد الماء، وفيها ال UVA و UVB، زعما كاع دوك ديال الشمس. فيها هادشي كله جانينا كثير على زعما بزاف، جاتني مبالغه وما بغيتش نحط على وجهي حتى لواحد النهار وحلت وجربتها. وبالتبع كيك اللي في la peau ديالي، في البشرة ديالي، جربتها. الصراحة في الاول حسيت بها بحال دهنية شويه، وهي تعطيني واحد la brillance زوينه، ولا الوجه فعلا كيبان matifiant، فعلا تيبان بحال صافي وبحال نقي وفعلا زوينه. باش ما نكذبوش، درجه الحماية ماشي شي حاجة اللي واو. الا لا بغيتي كل ساعة مثلا تبدلها ولا تبدليها. انا كنهضر معاها بصيغة المذكر حيت الرجال ولاو تيديروا هذا الشيء هذا، وخاصهم يتهلاو في البشرة ديالهم وفي راسهم، ما يبقاوش مكرفصين. فهذه هي اللي كانت la surprise ديالي، كانت المفاجاه. وكاينه وحده جربتها وما عقلتش عليها. المهم لحد الساعة غيكون دابا هادو هما اللي تقاسمت معاكم اليوم، وغادي نحط لكم حتى التصاور الاخرين ان شاء الله، نحاول نحطهم لكم. نتمنى انني نفعتكم. تسناوني، غنعطيكم حوايج اخرى ان شاء الله غنتقاسمها معاكم. اي سؤال مرحبا. وغنذكركم دائما بجوج الحوايج، ماشي اشهار، وراه التجربة الشخصية ديالي ورايي الشخصي هذا، ما ماشي حتى شي حاجة اخرى. السلام عليكم ورحمة الله.